انا بغيت البوليس يدوني، عمرو يا ما حضر. انا بغيت البوليس يدوني، ما بغيتش نداوى، دوني للحبس، حيت انا مجرم، انا مكفوف، طلعني بالحقوق ديالي. انا انت اللي دفعتيني، انت اللي دفعتيني، انت حكيتيني، انت ما نقيسكش، انا ما نقيسكش، انا والله ما نهضر معاك. ديرك ديني ديني. الاخوان، عافاكم كل شيء partager هذا الفيديو باش يوصل لحموشي، يشوف الرجال ديالو شنو كيديروا في هاد الناس المكفوفين، ما عندهمش مساكن حتى الصحه. نخليكم مع الفيديو، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا صحابي تتشوهوا، راه تتشوهوا الدولة ديالكم في العالم. هاد الفيديوهات تتصور، راه تتفرج فيهم العالم كامل، راه تصحابوا نتوما تتبارطاجوا في العالم كامل. انا بغيت البوليس يدوني، عمرو يا ما حضر. انا بغيت البوليس يدوني، ما بغيتش نداوى، دوني للحبس، حيت انا مجرم، انا مكفوف، طلعني بالحقوق ديالي. انا انت اللي دفعتيني، انت اللي دفعتيني، انت حكيتيني، انت ما نقيسكش، انا ما نقيسكش، انا والله ما نهضر معاك. ديرك ديني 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 الوكيل. انا بغيت نشوف حالكم مضروب عند الوكيل، انا بغيت نشوف الوكيل مضروب، انا بغيت نشوف الوكيل مضروب. والله كبيرة. انا دوني، انا بغيت نمشي لسطاطي. نعم. حيد غير هاد الصحافة معاك، ماشي حنا صحافة من الشعب. عرفتك، معاك. عرفتك. عافاك، طلع الدواء، الله يسترك، طلع الدواء. شوف. غير طلع، حيد غير الدم، غير ها هو الصافي طالع. شوف الدم، راه خاص هادو تشوفوا هاد الامني. دابا واش هنا ما صابوش يصيبوا الحل خوتنا؟ كلشي مصور عبد الله، كلشي مصور. صافي طلع، الله يرضي عليك. حنا صحافة كنحزروك عبد الله، عبد الله كنحزروك وصحافه. واش انا غادي نمشي، غادي نتلاح تماك تما عند غادي غنمشي معاك، انا غنمشي معاك انا. يلا هاش هاش، انت منير، يلا انت هو منير، يلا زيد. هادو الناس المكفوفين المعطلين خرجوا البارح كيطالبوا بالحق ديالهم في العيش الكريم، بحالهم بحال الناس. راه الناس بعينيها وبصحتها وتقهرات. شفتوا كيفاش تفرشخوا، يعني تفرشخوهم بهاد الطريقة يا صاحبي. واش هادو ماشي بنادم؟ واش باقي شي دول اكثر من هاد الدول غنعيشوا معاكم في هاد البلاد هادي؟ بركة من القمع ولقاو الناس حلول جذرية. راه الناس راه تقهرات، راه الناس بعينيها بصحتها وتقهرات. وكيفاش هادو مساكن اللي ما كيشوفوش، كيفاش هادو الناس مساكن اللي قلالين الصحة، كتبين الرجولة ديالك على واحد ما كيشوفش. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. بارطاجيو الاخوان هذا الفيديو، وصل لحموشي يشوف الرجال ديالو شنو كيديروا في المكفوفين. كون غير جاو بصحتهم وبعينيهم ماشي مشكل، ولكن باش تبين رجولتك على واحد مكفوف، والله ما راجل، اقسم بالله العظيم ماشي راجل. انا نقولها لك franchement، انت ماشي راجل. لا تنسوا الاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا ليصلكم كل جديد، وشكرا لكم.